سلام بنات، لاباس عليكم؟ كي دايرين الاولاد؟ نشكركم دائما، مبروك العواشر مرة اخرى، دائما نبقى نبارك لكم في العواشر. اليوم ان شاء الله باذن الله بغيت ندير معكم واحد العصير انا عزيز عليا، هندي ماشي مغربي، تيجي زوين بزاف ولذيذ. عندي مثلا هنا كارطون ديال الحليب عادي كما بغا يكون. عندي هنايا اللبن، هاد اللبن زوين بزاف، اختاروا اللي بغيتو نتوما، المهم بالكارطون حيت يكون حلو. عندي كاس دانون، انا دابا دايرة بالسوس، نتوما تيمكن لكم ديروا الحلو. عندي هنايا la mangue، خاص تكون غير نص مونغيا la mangue، غير نص. الاناناس هو غير شوية ماشي بزاف، باش يعطيكم واحد النكهة خطيره. المهم ديما تندير لكم شي حاجة زعزع. غنبداو على بركة الله. ندوزو ناخذ la mangue، الاناناس مع la mangue. انا ما قطعتوش بيني، قطعوه، حيت واخا ما تقطعوش المهم يتسطحوا هادي مزيان. ايوا كيجاكم ليكات ديال الشيفان؟ زوينين ولا خايبين؟ قولوا لينا اش كاين في التعاليق. تنتمنى دائما تكونوا معايا وتدعموني وال partage. هانتوما ساهل وبسيط وكلشي كاين في الدار، كاين الحليب وهادشي تنشريوه من الزنقه، كلشي تيتباع، ولكن تيجي واحد النكهة خطيره، تتكونوا تتشربوا تتلقاو اللبن مع الحليب مع دانون مع هادشي. بسم الله. اللي تيبغي الحلاوة من حقه يدير الحلاوه، واللي ما تيبغيش بلا ما يدير الحلاوه. راه دابا هاد الحلاوة ولات مضره. انا مشيت البارح مشيت للطبيب ديالي، غوت عليا بزاف كي تاكل الخبز. كان عندي مشكل ديال الحلاقه، الحمد لله ما عندي لا عملية لا والو، اللهم لك الحمد. كنشكركم كاملين، تنتعاون انا وياكم، الله يخليكم ليا، نتوما هما خوتي حبابي الاصدقاء ديالي كاملين، بنات ولاد كتحترموني بزاف، تتقدروني، دائما متواجدين معايا، الله يخليكم ليا. وحنا غادي نزعزعو شوية المشاعر. بسم الله. عرفتي الا جربتو غيبقى ديما يعجبكم، حيت انا تيعجبوني. انا بيني وبينكم وكالة عزيز عليا انا طيب ناكل حتى نلقى راحتي. جيت مع الطبيب قلت انا علاش ناكل حتى نتفقص حتى نبرد الغدايد في العواصر. انا دابا راه مور المغرب، راني جمعت كويزينتي وقديتها، غادي نهبط نصلي ونرتاح، غنصلي المغرب حتى هي. شوفوا معايا غادي نطحنو، غادي يعطيكم واحد النكهة خطيرة. بلاتي ها نتوما شوفوا كيفاش جاب الكشكوشه، قولوا دخلنا عليكم بالله. حتى واحد فيكم ما قال لي الله يعطيك الصحة حكيمة على العصير، الله يعطيك الصحة حكيمة على داكشي اللي تتصاوبي لينا، والو ما قديتوش. عرفتي كيفاش جا؟ ولكن نتوما ديروا السكر. انا تنقول لكم دائما، انا في الفيديوهات ديالي تنقول لكم استعملوا السكر، حيت انا ما تنستعمل السكر من الاخر، ما تنديرهمش. اللي بغى يصاوب السكر يصاوب السكر. حنا غادي نكبوه هنايا ونشوفوا النتيجة. شوفوا معايا، بسم الله. شوفوا الخطورة. ها شي نهار الا مشيت للهند راني غنبقاو مانيستري. حيدوا هذا. وتنتمنى يعجبكم هذا العصير اللي صاوبت لكم، راه عندي بزاف. نتوما دخلوا السكاكير، حيت انا ما تنبغيش السكر، تناخذ شوية مرة مرة تنسرق داكشي تيطلع ليا السكر. شوفوا معايا غادي يجي اللي تجربوه هايل. دابا كاين الحليب، كاين عندنا اللبن، كاين عندنا كلشي تيتباع الحمد لله، اللهم لك الحمد. تنشكركم بزاف وشكرا لكم. ما تنساوش ما ديروا j'aime و commentaire و partage، الله يخليكم ليا، شكرا.